السلام عليكم الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. شوفوا شنو اول حاجه شفتو الخضوره والصفوره والحموره. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. المهم دابا جيت لكم بواحد الفيديو والله ما كنتش معوله عليه، غير هكا قلت علاش لا ما نشاركوش معكم. كما قلت لكم الثلاجه كانت مستوى كل حاجه فيها مقاده وداكشي، ولكن فاش ما كيكونوش المنظمات ما كتكونش شي حاجه زوينه. دابا يلا جيت تغديت، هذا اليوم ديال التغذيه. شوفوا الروينه، شوفوا الروينه اللي عندي. ها هادشي كامل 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 كامل. وهادشي اللي كان ليا اصلا في الثلاجه حيدته ومسحتها مزيان. مسحتها غير في هاد البلايص الطبقات الفوقانيه بعدا، مسحتهم مزيان ودرت لهم الخل باش كنعقمها انايا بالخل. ودابا شريت شريت هاد الشكل اللي في الكري على حساب اللون تاع الثلاجه. انا عزيز عليا نكون الاونسومبل زائد. ما عرفتش مازال شنو اللي غادي ندير في الثلاجه وشنو اللي غادي ندير في البلاكار. شريت هادوم في الابيض مربعين بحال هذا الشكل، وشريت هادوم طوال. هادوم دايرين شحال؟ دايرين 2.20 يعني تقريبا 400 وشي حاجه. هادوم تاهما طوال. نورمالمون شريت، انا بغيت الثلاجه بغيت لها الابيض، فاش جيت بان لي غير هاد الشكل وهذا في الابيض. هادوم خديتهم من المحل، وهاد البارح هادوم خديتهم من البارح، وهادوم خديتهم اليوم. زائد كانوا عندي هادوم واخده منهم 12 وزدت 12 وحده اخرين، وهادوم خديتهم حتى هما على حساب. عقلتو على ديتي اللي كنت قلت لكم حلوه، ولكن هي ديال الخضر اللي كنت صايبت لكم ديك المره. وهادوم ديال السيليكون خديت منهم عاوتاني بالزايد. خديت هاد الباني ديال الخبز اللي كتحافظي على الخبز متبقاش ديريه في الفران ولا شي لعبه ديال العود. هادي خديتها من منين هادي خديتها من اكسيون. مزعليكا بعليكا. صافي بدلنا لي السميه. المهم هادي خديتها من تما. زائد خديت هاد اللعيبات قلت لك نكمل السيري، كانت عندي 12 وزدت 12 اخرين. وهادوم كي قلت لك هادوم هاد شحال؟ هادوم الثمن ديالهم 1.75 وهادي 2.20. وهادوم خديتهم 2 شي حاجه واقيل على ما اظن. بقيت عاقل هادو مخيضه من اكسيون هاد الكري، وهذا مخيضه من نوز، وهادشي الاخر من اكسيون. زائد تقديه دابا. داكشي علاش دابا غادي نغسل. كنغسل الخضره بحال هكا، كنديرها في لافابو ديالها، وكندير عليها الماء وشويه ديال الخل. كندير في الاول غير الماء تغسل ليا داك التراب الا كان شي تراب ولا شي حاجه كيهبط، ورجع كندير عليها الماء بارد وكندير الخل وكنخليها واحد 5 دقائق تقريبا. هذه هي الوقيته اللي قلت علاش لا 5 دقائق اش بغيت ندير نهضر معكم شي شويه. سمحوا لي هضرت بالزربه. المهم بغيت نوريكم غير الطريقه ديال سميتو ديال التنظيم، لانني كل مره كنقول غادي نخرج نشري هذوك بحال هاد السليلات. خديت منهم 6 زويون الشكل ديالهم، وها نتوما معايا. المهم غادي نغسل هادشي كامل ونعقمو ونوريكم غير النتيجه النهائيه ديال التنظيم ديال الثلاجه ديالي. ويعني ماشي شي فيديو كبير، غير واحد مقتطف صغير وصافي، غير باش ما نغبرش عليكم وصافي. وهذه هي الخضره اللي تغسلات. المهم هذا غير الديسي ديال الدرسه. هذه هي الخضره اللي تغسلات وتغلفات. بالنسبه لهنايا الكرفس درت ليه قسمته، لانه هذا غادي نديرو على حسب داك الديتوكس اللي قلت لكم. هذاك طرد الجراثيم من الجسم غادي نديرو على شكل عصير، نديرو في السلوفان. وهاد الخضره كلها راه مغسوله، خيده حمامه لالا. مغسوله ومعقمه قلت لكم في الخل، ومغسوله ومنشفه الليل كله بايته حتى الصباح. هنا بالنسبه للديسير التفاح والليمون والمندرين. هنا الخيار حتى هو راهو ناشف. الفلفله هنايا ليشو. المهم هذا ليشو ديال الكسكسو، وهذا ديال لي سوب. هذا تا هو قسمته باش ما تخسرش لي الحاجه، قسمته على جوج ودرت السلوفان. هنا خيزو سبق لي استفتو هنايا، لانه هو اللي كثير خد لي البلاصه وخد لي الوقت. اللي تحتي فرشت لي بحال هكا. المهم هما الطاوات هما هادو، فرشت لهم هاد السبالان وهادو حتى هما. دابا غادي نبدا في التنظيم. هذا اول وحده درت فيها الخيزو ديالي، وغادي نرجع نستف مع هادشي كامل. كما قلت لكم دابا غادي نبدا نستف. غادي نشد فيها اولا
هادي خليتها خصيصا غير هادي خليتها غير لي سوب صافي، هادي ما خلطتش كلشي. صافي حيدو علينا نزيدو الاخرى. شوف واحد المساله بالنسبه للبنات، فاش كتكون عندي كميه كثيره الاخر كنخليه برا، كنخلي شويه. المهم الديسير من هو كنخليه منه شويه شويه، وهذا اللي كيبقى ليا كندير ليه الالومنيوم على الجدار ديالو باش يصبر معايا اطول مده. غندير غير واحد الملاحظه وصافي. المهم طوب الخيار هنا مطيشه. خلينا نبقيو وبالنسبه لهادو غادي ندير فيهم الحامض. هادو دابا شرطوا ليا جوج. شرطوا ليا هاد الجوج، غادي نشوف نخليهم البلاكار مع دوك لي بواط اللي بقاو ليا مربعين، نخليهم البلاكار. وغادي تشوفوا معايا دابا كيفاش غنظمهم. غادي نخليكم مفاجاه بما نستفهم ورجع معكم. حقا بالنسبه للخضر كما قلت لكم درتها في الماء مع الخل وشي 5 دقائق تقريبا، وغسلتها وخليتها لي كله كتسقطر في دوك الشبيكات. مسحتهم ورديتهم بلايصهم كما كتشوفوا دابا.
وبالنسبه للثلاجه في التنظيف، شوف شحال كيساعدوكم في التنظيف. وبالنسبه نسيت كدو هاد التليفون. بالنسبه كما قلت لكم الثلاجه غسلتها مزيان باي مسحوق كديروا. كما قلت لكم الثلاجه كتمسحوها مع حتى هذيك اللعبه كتشد التليفون ما باش تجلس يلاه. المهم كما قلت لكم اي مسحوق كتمسحوا به تغسلوا به الثلاجه. البيضات عندي بزاف تبارك الله. كتمسحوا به الثلاجه. من بعد الغسله الثانيه كنديروا غير بانيو صغير فيه الماء دافي ومع الخل، وكنمسحوا. خاصني دابا نخلي راسي هكا، الماء دافي والخل، وكندوروا به دوره على الثلاجه. ومن بعد كنشفوا بشي زيت ديال القطن ولا شي هذاك القاعي ديال المطبخ باش كتشرب لينا داك يتشرب لينا داك سميتو اي ريحه من دوك الروائح الزوينه تبارك الله تحيد لينا منه. ايوا دابا غادي نستافد داكشي ونرجع معكم. وواحد المساله بغيت نوضحها لكم بالنسبه للروائح اللي كتكون على حساب كل واحد، وكيحط البقايا اللي كتبقى لي من الماكله كيحطها في الثلاجه، ومع دوك الروائح اللي ما سديتوش لي بواط مزيان الريحه كتعطي مع الريحه كيتجمعوا شي كيعطيك واحد الريحه خايبه. هنا في واحد القريعه كديروا بيكربونات الصوديوم. انا درتها في هذوك ديال العطريه لانني عندي بزاف خاويين، معمره العطريه ديالي فين هما هادو عندي بزاف. واحد الصف السيري كله عندي خاوي عمرته بيكربونات الصوديوم، وكتكونوا شي هنايا شي لعيبات كيكونوا فيهم تقيبات اللي كيخرج منهم هذاك النفس. باش غادي نحطها هادي كتجمع لك هذيك الروائح كلهم من خايبين كتجمعهم لكم. كتحطوها غير هنايا في الباب صغير هكا بركه. ودابا غادي نديكم معايا. المهم دابا نوريكم الشكل النهائي ديال هذاك الرونجمون ديال ديك البواط اللي كما قلت لكم. وكنعتذر ماشي كنبين شي حاجه ولا كنتكبر على شي حد، غير بين قوسين هاد الملاحظه كتبتها وصافي. شتي كي جاوني سبحان الله العظيم قد من الطرف للطرف، راه ما عبرت ما والو. وهادو راه بقاو عندي جوجات، يعني شي حاجه سكر هكا شاطات ليا نديرها في لي بواط ونحطها تما. وهذا هو الشكل ديال هذاك الديسير اللي كنت تاع الدراري كنشري. شوف كيجي هنايا مستف نفس الحاجه. هنا الحامض، هنا الخضره الفوقي، وهنا لتحت الديسير. داكشي كيجي زوينين والله العظيم. عاونوني هكا الا بغيتو تخرجوهم. وحتى هذا كي قلت لكم درت هذاك السكر لتحتي باش يصموا لي اي ما كيجيو على هذا الشكل غزالين. ايوا هذا كان هذا هو ايوا هذا هو الفيديو. شاركت معكم كيفاش كنظم الثلاجه ديالي، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم. انا ديما خاصني ندوزكم حدا الورود واخا ما يكونش ديال بصح. المهم نتمنى الفيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم. وما تنسونيش من الابتسامات. درت لكم الدوخه بقيت هكا ندور. ما تنسونيش من الابتسامات وتعليق غزاله وتبارطاجيو مع الاحباب والعائله ديالكم. وهذه الثلاجه ديال المتواضعه نظمتها بالطريقه ديالي. وضروري ضروري ضروري تغسلوا الخضره ديالكم والمسائل ديالكم
بالنسبه للديسير اللي غادي يكون متفق معايا، بالنسبه للديسير اللعيبه اللي انني كنغسلهم وكنديرهم في الثلاجه، لانني عندي واحد البانيه صغيره، واحد السليله صغيره على برا، كندير داكشي اللي فيها اللي قديت عليها. فاش كتعمر ليا داكشي الاخر ما غاديش نحطو في الكوزينه كيبقى يدور بجلايلي خلاوه، كنحطو في الثلاجه. داكشي علاش فاش كنعرف ان السله غدا وكتنقص منها كنهز من الثلاجه. هذا وكان. المهم نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسونيش من السيمات. يلا السلام عليكم.